السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كدوزتو نهاركم؟ مبروك العواشر، تخليكم الصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله. اليوم غادي نديرو معكم هذه اش كيقولوا لها الشباكيه ديال البنانه. اش كيقول لها الشباكيه ديال البنان، شي كيقول لها زلابيه، كل واحد شنو كيسميها. شي كيقول لها الشباكيه ديال المرشم ديال البوق، كل واحد كيقول لها. المهم ها نتوما معايا غادي تتبعوا المقادير، وانتم طلبتوها مني قلت لي ديري لنا الشباكيه ديال البنانه، حنا غنديروها معاكم. غير تبعوا الفيديو حتى للتالي ان شاء الله، والمراحل كلهم باش ما تغلطوش وما تخسر ليكمش ان شاء الله باذن الله. يلا انتم معايا وغادي تشوفوا كاع المقادير ان شاء الله. عندي هنا الماء، نص لتر ديال الماء، كديروه في واحد الكاميله ولا شي كاسرونه، كتكبوه. هاد القياس اللي غادي نعطيكم انا لنص لتر ديال الماء، الا بغيتو كثر غتزيدوا كثر، كل واحد شحال كيدير، كاين اللي كيكثر وكاين اللي كيدير قل. هنا عندي القرفه، هذه حبه حلاوه، شويه ديال المليحه غير قريصه كما كتشوفوا، معلقه ديال السنيده غير باش كتحمرها. كاين اللي ما كيديرش فيها هادشي اللي عطيتكم انا، ما كيديروش هذه، كيديروا فيها غير الماء والزبده والزيت ويحطوها ويديروها بالفرص وصافي. هذه كتجي بنينه صراحه وكتجي صحيه، ماشي زعما شي حاجه غير ديال الفرص. حبه حلاوه وكما قلت لكم القرفه وشويه المليحه وشويه السنيده، هما باينين هنايا، كديروهم هنا. كديروا معلقه ديال الزبده اللي عندكم ماشي مشكل كما كانت، معلقه، ها هي معلقه عامره. كديروا غانيت هاد الماء، انا درت هادو الناشفين هنا في الماء باش كيطلقوا لي النكهه اكثر. بغيتو تخليهم حتى ديروهم مع فرص، تخليهم تديروا مع فرص. انا كتعجبني النكهه ديالهم الصراحه. كدير هكا، كدير معلقه ديال الزيت، معلقه عامره. هذه ديال الزبده ديروا بها ماشي مشكل، ها هي عامره. ما عندكمش الزبده غديروا غير الزيت، غديروا 2 معالق. ها هما كما شفتوا هنايا. دابا غادي نردها فوق البوطه حتى تغلي، ندوب هاد الزبده ويغلي هاد الماء ويطلق هاد الشيء اللي درت فيها، وغادي نرجع معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا ها هو الماء كيغلي، ضروري كل ما هكا طايب كيغلي، وهاد الزبده وهاد الزيت وداك القرفه اللي درنا. حنا غادي نكملوا المقادير الاخرين. غادي نزيدوا واحد الفاني، وغادي نزيدوا واحد المعلقه ديال الماء زهر. كاين اللي ما كيديرش الماء زهر، انا كنديرو كيجي زوين. زهرك بزاف ديروا معلقه ونص حيت راه ولات تما معلقه ونص، ولكن غير معلقه راه كافيه الصراحه. واحد الريحه ما نقول لكمش واعره. واحد المعلقه ديال الخل، غير الخل عادي، انا كندير غير الخل اللي عندي في الدار. هاي كما كتشوفوا معلقه. هاد الخل كيعطيها الهشاشه. وهنا عندي 4 ديال المعالق ديال ديال السميده، عفوا 4 ديال المعالق ديال السميده. كديريوهم هكا، كتخلطوا غير مزيان، وغادي نردها فوق البوطه. غادي نردها فوق البوطه وانا كنخدم معكم وكنوريكم الطريقه، بحيث ما غديروا فرص حتى تكون فوق البوطه، ما تحيدوهاش فوق البوطه نهائيا. ديروا النار مهيل باش ما تغلبش عليكم وخليوها فوق البوطه. هانتوما غتشوفوا كما كتشوفوا. انا كندير فرص كنخلط، ما تحبسوش وما تخافوش بجوج. خصكم ضروري المساعده، الا ما كانش المساعده الصراحه هذه صعيبه غير في الخدمه ديالها. كاين اللي كينزل من فوق البوطه الصراحه، كاين اللي كينزل فوق البوطه، ولكن انا ما كنحيدها فوق البوطه. ما نقدرش نعطيكم القياس ديال الطحين، راه مستحيل. هذه الحلوه هذه تعرفوا القياس، كتمشيو على حساب الخليط اللي درتو. واخا كديروا نص لتر ديال الماء ومعلقه ديال الزيت ومعلقه ديال الزبده سميتو ما كتعرفوش. هنايا صافي انا راها مزيانه عندي. طبعا نبقى نخدم فيها حتى تولي ليس، وهي كتحيد بالراسها من سميتو، من الكاميله ولا الكسرونه اللي عندكم. ملي تشوفها صافي تحيدات، عارفه راها صافي مزيان. حيت هاد العجينه راه هذا هو الطياب ديالها. هنا راه ملي كتقلي في الزيت راه كتحمر دغيا، راه ما كاينش. هنا خصك طيب الطحين كما كتشوفوا هكا. اللي عنده شي عضلات تخرجهم، واللي ما عندوش راه ما يديرهاش. كما كتشوفوا بحال هكا. انا غنحيدها فوق البوطه، نفك هادشي اللي لداخل وغادي نردها. هانتوما كما كتشوفوا
صافي كتولي هي كتحيد براسها منها. نتوما كتشوفوا المجموعه دابا كتخليوها واحد شويه، واحد جوج ثواني هكا ولا هكا. كما قلت لكم انا الطحين هنا كيطيب، هنا خصو يطيب الصراحه باش كتجي زوينه وخفيفه، كتدخل ليها العسل حتى للداخل. كما كتشوفوا العجينه هي حيده راسها، ما لاصقاش في الجميله نهائيا. دابا غادي نحيدوها. هانتوما كتبان لكم الكاميرا مزيان، هانتوما ما لاصقاش في الجميله، ها من هنا ولا من هنا. شفتوا هي ليس العجينه ما مكوره ما والو. نطفي البوطه دابا. صافي دابا بعد ما حيدناها من الجميله ضروري تخرجوها من ديك الكاسرونه اللي طيبتوها فيها. ولا هانتوما كتشوفوا العجينه كي دايره رطبه، واحد الريحه فيها دوك غير كتشم من سميتو تشموا بها نتوما من التليفون، وغزاله واحد الريحه واعره. هكا كتبقى تبردوا فيها، ضروري تبرد، راه ما تخدموهاش وهي سخونه، راه ما تنجح لكمش العمليه نهائيا. ديري بحال هكا. هاد المقادير اللي عطيتكم انا هنايا دابا تقريبا تكون نص كيلو ديال الطحين ما بين السميده والفرص، ولكن انا تكون المقادير نهائيا ما نعطيكمش العبر وغيزيدكم 100%، حيت ما يمكنش. القياس اللي عندكم ديال الماء وديال الزيت وديك سميتو غديروا وانتم كتشوفوا. المهم هكا حتى كتبرد. وهاد القرفه وهاد حبه حلاوه ولا اللي بغى النافع ولا اللي بغى كيجي فيهم بنان الصراحه. ديك السواقيه ما فيها والو غير الماء زهر والماء، لا غير، حتى الزبده ما يديروهاش، يدير لكم غير الزيت. المهم بحال هكا دابا نبقى نخدم فيها بحال هكا حتى كتبرد، ضروري خصك تبرد. وملي تبرد غادي نولي معكم ان شاء الله باذن الله. صافي من بعد ما بردت العجينه خليناها بردت مزيان حتى ما كتبقاش سخونه نهائيا كما كتشوفوا هي قدام هنايا. كتخرج هكا فوق شي بلاستيكه ولا شي فيلم الومنطري اللي عندكم ولا اللي كان، يا ما تحطوهاش النيشان هنا باش ما تلصق لكمش، ولا فوق شي كتانه نقيه عاوتاني ديال هكا خاصه بالعجينه. المهم اللي عنده لابوش يدير لابوش، انا ما عنديش، ما بغاش يخدم لي هذا البوق هذا اللي عندي، ما بغاش يخدم لي على هذا لابوش اللي عندي. ها هو كاين، ها هو كان راه عندي ولكن ما خدمليش عليه. ها هو لابوش ها هو ولكن ما خدمليش عليه. عمرتي يدي بالماء كندير غير بهذا، وراني كندق معاه بيديا نتوما كما كتشوفوا. كتخرجوا بحال هكا القياس اللي بغيتو كبروا، بغيتو ديروها صغيره ديروها صغيره، اللي بغيتو عوضوها بحال هكا. نتوما كديروا كلشي الكميه كامله حتى تساليوها، ولا ديروها بشي صينيه ديال الفران وحطوها، حيدوها من قدامكم ديوها للصاله ولا شي بلاصه شي بيت، ولا خليوها حتى كتنشف. انا الصراحه كنت شحال هذه كنديرها نيشان هكا، كنخرج نيشان في المقله وكتنجح معايا، ولكن المبتدئين ما قدرت تحليهم في الزيت ولا شي حاجه. الطريقه دابا اللي كيديروا صحيحه هي هذه، ديريها بحال هكا كلها ديريها وحطيها في واحد البلاطو ولا فشي سينيه ولا هنا قلت لكم فوق البوطاجير، وخليوها حتى تنشف. هانتوما كتشوفوا كيف كتجي. خرجوا القياس اللي بغيتو، كبروا ولا صغروا ولا اللي عجبكم. كاين اللي كيديرها غير صغيره، كل واحد كيف كيديرها. انا عندي ما كبيره ما صغيره الصراحه جايه زوينه. هانتوما كما كتشوفوا بحال هكا. صغير شويه ديال الصبر وغديروا كلشي. كنتو عصبيين راك ما غديروا والو، ما غيصدق لكم والو. هانتوما شفتوا بحال هكا. كاين اللي كيديرها غير صغيره هكا، غنوريكم. كاين اللي كيديرها غير بحال هكا، غير بحال هكا وكيخرج هكا غير هكا صغيره. شتي كاين اللي كيكبرها عاوتاني على هذه اللي عندي انا عاد. المهم هانتوما انا ما كندير يدي لا في زيت لا والو. العجينه ديالك كون كتلصق شويه ما كدير يدكم لا في العجينه ولا حتى فشي حاجه. كما قلت لكم عندكم لابوش غديروا به. وملي تكونوا كديروا الطحين في ديك الزيت والماء وسميتو، نتوما كديروا نتوما كتشوفوا ما تخليوهاش تجي خفيفه العجينه ديالها، تكون ما ثقيله ما والو. هانتوما شفتوا كي وريتها لكم قبيله، هانتوما شفتوا العجينه ما خفيفاش وما ثقيلاش. ونأكد عليكم تكون بارده، حيت الا درتوها سخونه وقليتوها راه كلها غتحل لكم في الزيت. المهم ها حنا شفتوا غنكملوا الكميه كلها ان شاء الله، وملي نبغيو نقليو غادي نوليو معكم وغادي تشوفوا ان شاء الله في التالي منين نسالي. صافي دابا بعد ما وجدت سميتو ديالنا الزلابيه ديالنا
ها هي فين راها. كتخليها واحد جوج سوايع ولا 3 سوايع وانت وهي كتنشف. هذا غير بالنسبه للمبتدئين. كما قلت لكم انا راني كنخدم هذيك الساعه وكنديرها ديريكت في الزيت من لابوش للزيت ديريكت، ما كتبقى ليها والو. اللي ما مولفش كيديرها يقدر تخسر ليه ولا تحليه في الزيت. المهم حنا غنديرو بسم الله. كما كتشوفوا الزيت تكون سخونه، وفاش تبداو تحطوا نقصوا البوطه. تعمروا المقله صافي نقصوا البوطه ديالكم حيت خاصها من الداخل ومن برا، ماشي راه طيب غير من برا تحمار ومن الداخل تبقى بالعجينه، راها ما غاديش تكون زوينه. هانتوما كما كتشوفوا كتعمروا المقله كلها، هانتوما كتقليو هكا كتقلبوا بها شويه بشويه بشويه، ما تحاديوهاش حتى تبان لكم بدات تحمر شويه، تحاديوها ما تحاديوش هي باقا بالعجينه باش ما تحليكمش. انا نكمل نعمر المقله وهانتوما معايا. هانتوما كما كتشوفوا ها هي بدات تحمر، خليوها تحمر. نشوف داك الشريطه تبويض كيبان لكم، هي خليها تحمر مازال ما محمرش بزاف، خليوها. هانتوما كتشوفوا ما مطرطقه ما والو. ها شفتوا ما مطرطقه ما والو. كاين اللي كتحل شويه بحال هذه هي ولا ماشي مشكل، كتحل غير شويه ماشي مشكل. هي تبقى اكثر من 3 السوايع ولا خليوها ما تخافوش عليها. كاين اللي كيبيتها كاع، الا بغات تبيتها بيتها ما كاينش المشكل. انا قلت لكم مولفه كنديرها غير هاد المقله عصباتني ما كنطيبش فيها. اول مره كنقلب فيها شباكيه انا عندي وحده كبيره كندير فيها 3 كيلو ودقه واحده. هذيك ما درتهاش دابا حيت عندي حاجه قليله، بغيت غير نصور معكم ونوريكم حيت طلبوها للناس قالوا لك ورينا كي كدير لهاد الشباكيه ديال البنان. هي هذه كتجي واعره، واحد الريحه فيها بحال راكم كطيبوا الشباكيه، راه ماشي غير الماء والسكر، واحد الريحه ديال القرفه وديال المزهر وديك حبه حلاوه، واحد الريحه واعره فيها. هانتوما دابا راني ناقصه البوطه بشويه غاديه معاها. هانتوما كما كتشوفوها حتى كنحمرها كامله وانتم كتقلبوا فيها اللي تشوفوها حمار تقلبوها ودوروها بحال هكا. نتوما معاها هادو الجويجات لصقوا نحيدوهم سخونه. نجيب واحد الصفونه العسيله هي واجده، غير كتحيدوها من الزيت ديروها في العسل. العسل اللي وجدت معكم هي هذه هانتوما كما كتشوفوا، غير كتحيدوا من الزيت كديروا في العسل. لا هذه ولا شباكيه اي حاجه ديال المعسلات حيدوا العسل ما سخوناش. عندي العسل راها بارده ماشي راه سخونه، حيت ضروري تكون واحد الحاجه بارده وواحد الحاجه سخونه باش دغيا كتشرب. هانتوما بحال هكا حتى كنساليو كاع كلشي اللي خدمنا كامل، وغادي نساليو ونقليو ونعسلو ان شاء الله. اللي ما عرف شي حاجه يقولها لي في الكومونتير نقول له شنو كاين. كيقولوا لي كتهضر بالزربه، هضرتي اختي هكا دايره هكا دايره الهضره ديالي، ما نقدر نبدل فيها والو، ما نقدر نزيد فيها والو ولا نقص فيها والو. المهم اللي ما عرف شي حاجه يقولها لي في الكومونتير ونقول له شنو كاين. اللي ما فهمش شي حاجه ولا اللي ما فهمش شي هضره ولا شي حاجه يقولها لي ونقول له شنو كاين ان شاء الله. المهم راني معكم حتى نكمل الكميه كلها ان شاء الله ونعسلها ونوريها لكم في التالي ديال الفيديو ان شاء الله. ديروا معايا الفيديو حتى التالي وغادي تشوفوا كلشي ان شاء الله باذن الله. صافي من بعد ما تقلات الشباكيه ديالنا ها هي كما شفتوا كيف جات غزاله، ما مخسره حتى حبه كلها على حبات، ما كتشوفوا ما مطرطقه ما والو. كما كتشوفوا كي جايه جات غزاله واعره في المذاق ما نقول لكمش. لو كان قدامي كلوا بالصحه والراحه، ولكن ما عندي ما ندير لكم. جات معسله ودرنا هذا فاش كتحيدوها من الزيت العسل نيشان، ما تعديروها في الشبكه ولا تخلوها بلاتي ولا من العسل حطوها في الزيت باش كتشرب ديك الساعه العسل، وخليوها تبقى واحد 2 سوايع 3 سوايع. انا حيدت انا باش نصور معكم، كتبقى 3 سوايع ولا 2 سوايع شحال ما شربت في العسل كتجي زوينه. وكما قلت لكم تبعوا كاع المقادير اللي عطيتكم راه تنجح لكم 100%، واخا غير المبتدئين غتنجح ليهم وكتطلع واعره. وديروا ديك المقادير اللي عطيتكم كيجيو بنان كيحمقوا. هانتوما كتشوفوا شوفوا معايا شوفي جايه من الداخل طايبه ما معجنه ما والو. هانتوما كي كتشوفوا جايه العسل لداخل فيها، جايه كتحمق واحد المذاق فيها روعه روعه روعه. ديك المذاق ديال القرفه وديال حبه حلاوه وديال سميتو جايه غزاله وما طرطقت ليناش باش ما تقولوش راه مطرطقه شي حبه ولا. هانتوما كتشوفوا ما مطرطقاش، ومني كتبات عاد غتولي ما نقول لكمش دابا حيت راه مازال سخونه. هانتوما كما كتشوفوا حبه على اختها حتى حبه مخسره ولا مطرطقه ولا. هانتوما كما كتشوفوا كلشي جات غزاله بزاف بزاف بزاف. سمحوا لي شاهدكم في الجنه ان شاء الله، تاكلوها بالصحه والراحه والهنا وليكم ولوليداتكم وديروا جربوها صراحه ما فيها حتى شي مقادير وكتطلع زوينه بزاف. شكرا لكم على الدعم ديالكم على المشاركه ديالكم، وما تنساوش اللايك فيما تفرجوا شي فيديو ديروا لنا اللايك وتشغيل الجرس باش يوصل لكم الجديد ان شاء الله.
وما تنساوش ابوني حتى هو، هذاك هو اللي مهم بزاف. ديروا لنا ابوني، وشكرا لكم، والله يسهل عليكم، والله يدخل لكم هالشهر ديال رمضان وشعبان بالصحه والسلامه وطول العمر لكم واللي عزيز عليكم كاملين. وما تنساوناش بالدعم ديالكم، راه بيكم غادي نوصلوا ان شاء الله، ونعطيوكم كاع داكشي اللي بغيتوه. واللي ما فهمش شي حاجه في هاد المقادير ديال هاد الشباكيه ولا الزلابيه، ولا كيقول لها الحلوه ديال البنان، ولا كل حاجه كيقول لها يقولها لي في الكومونتير، ونعطيه كاع التفاصيل وكيفاش كيديروا لها، ما تخسر لكمش ان شاء الله باذن الله، غتنجح لكم 100%. شكرا لكم، ولا لا يخطيكم.